Alors, maintenant, ce qu'on va faire, on va voir un menu. Comment faire un menu pour notre application. À chaque fois, c'est... Parce qu'on le formulaire client facture, ça dérange. Donc, je vais un menu. Alors, je vais vous montrer comment faire un menu. Tu peux mais... Alors, on va dire projet, ajouter un formulaire Windows. On va mettre le formulaire, on va mettre menu. OK. Alors, formulaire menu, on va aller à gauche. On va dire le menu strip qui est à gauche. Je vais le glisser. La création de menu est très simple. Je fais le menu des fichiers, édition, affichage. Je peux faire la même chose. Je vais dire fichier. Je dis à gauche, on va édition. On va dire affichage. Qu'est-ce que vous remarquez lorsque je clique sur fichier, je vais nouveau. Ah, ou de fichier, cliquez sur fichier. Non. Non, c'est pas ça. Voilà, une fois que tu cliques sur le fichier, qui vous taper ici. Donc, il y en a qui a un sous-élément de fichier. Nouveau. نقدر نجي عاوتاني اما à droite ou à gauche. هنا projet. Non, ouvrir. Et voilà, je vais retrouver comme le menu اللي عندنا تما. فاش ندير nouveau. Mais normalement c'est un nouveau projet. Ah, il y a projet. Vous voyez, donc faire un menu c'est simple. Donc, comme chez la classe programme, on va dire tu vas démarrer le menu, le formulaire de démarrage qu'on a vu, le excellent. Alors, je vais exécuter. Et vous voyez, donc c'est très facile à faire. Et lorsque je clique, rien ne se passe. Là, ça revenait le menu, mais on ne l'a pas encore codé. Si vous voulez, je vais cliquer sur fichier, dit, voilà ce que tu vas me faire. Alors, j'aurais pas besoin, moi, dans mon projet affichage édition. هادشي كله ما عندي ما ندير به غادي نمسحو وغادي ندير هنا في عاود nouveau je vais faire gérer les clients وهنا غادي ندير gérer les factures. Ok. Alors lorsque je vais cliquer sur gérer les clients, qu'est-ce qui va se passer? Je vais ouvrir le formulaire client. Comment je fais? Je crée une instance. C'est une classe. Et je vais créer un objet. Je vais instancier un objet de cette classe-là. Donc, on va dire la classe liée gestion client. SG égale new gestion client. نقول ليه g.show. كنا déjà شفنا show dialogue إلا عقلتو ياك. Voilà. ودابا دخلنا وسط المنيو. Donc, هنا j'ouvre un formulaire. وغادي عاوتاني نقول ليه فاش ندير فاكتور شنو غادي دير ليا غادي نعاود سميت لا كلاس ديال جيستيون فاكتور غادي نكتب جيستيون فاكتور égale à new gestion facture f.show. Voilà. Alors je vais exécuter. Voilà, on va كيطلع ليا le menu الاول وغادي نقول ليه fichier gérer les clients وكتطلع ليا la formule gérer client. عاود كندير fichier gérer les factures et كتطلع ليا gérer les factures. Et je peux travailler avec les deux en même temps. Est-ce que c'est clair? ولكن شنو كتلاحظوا؟ شنو بان لكم؟ كل فورم بوحدها. فاش كتشوفوا كل فورم بوحدها شنو كتفهموا؟ بحال الا عندي كل ابليكاسيون بوحدها ياك.
كتحسوش بهم راه ابليكا وفاش تجي لهنا شوف غادي يطلعوا لك ثلاثه بحال عندي 3 ابليكاسيون ديفيرونت alors que normalement راه ثلاثه بيهم سي لا ميم La même application. application. Là, mais c'est la même forme, c'est la même application, mais les formes ont une relation entre eux. Alors, la façon avec laquelle nous avons travaillé, c'est SDI. شنو هي SDI? Single Document Interface. كيفاش كنحلوا الورد كل فيشي كيتحل بوحدو حيت هذا الفيشي ما عنده حتى علاقه بهذا ما عنده حتى علاقه بهذا. alors que في l'excel je sais pas l'excel شحال هذه يمكن هاد النوفيل فيرسيون ما بقاتش بحال هكا. Nouha, تخليك تكونكتي. Il te reste 20 minutes, c'est tout. Alors, je disais, pardon, Excel, normalement, quand un classeur, il peut contenir plusieurs feuilles. دابا قلنا هاد الطريقة شنو كتسمى SDI تعقلوا عليها. هاد لا فاصون دو فير كتسمى single نكتبها لكم. SDI شنو هي Single Document Interface. C'est-à-dire chaque formulaire est à part. Il n'y a pas de relation entre les différents formulaires. Donc, une meilleure façon de faire, c'est de travailler avec... ديري 2 alors قلنا هذه SDI donc دابا الا بغينا نخدموا l'application une autre manière غادي نديروها MDI. donc هذا غادي نخليه هذا باش نعقلوا عليه غادي نخليو هذا سميتو منو كان خصني نسميه منو SDI mais c'est pas grave et je vais créer un nouveau formulaire وغادي نسميه menu MDI باش نعقلوا عليه. alors un menu MDI vous allez voir un peu la différence. C'est la même logique. Je vais encore glisser un contrôle menu strip. ولكن في les propriétés de forme ديالي شنو غنقول لها؟ كاينه واحد لا propriété ركزوا معايا مزيان هنا سميتها is MDI container. c'est-à-dire c'est un conteneur. وغادي ندير هنايا true. لاحظتوا شنو طرا فاش درت اس ام دي كونتينر شنو ولات غريزي. شنو معنيتها غريزي؟ ما نقدرش نحط شي كونترول هنا الوسط ما يبغيش نورمالمون ما غيبغيش نورمالمون نو il doit pas me laisser. علاش هذا c'est un espace réservé pour accueillir les nouvelles fenêtres. دابا لي فenêtres غادي يوليو يتحلوا ليا هنا وسط هاد لا فenêtre principale. ما نشوف شي حاجه بحال دابا الا بحال باش هاد لا بسيط فونيتر هادي محلوله ليا وسط هاد لا غروند فونيتر. عطيتو فهمتوا واش بغيت نقول؟ واخا هادو دي زونغلي مي بون سي à peu près ça. ou l'espace qui va recevoir les nouveaux formulaires هو هاد l'espace qui est gris. كيبقى ليا بلاصه وحده الفوق هي لو منيو نقدر نحط فيها غير لو منيو الفوق. ولو منيو بيان سور هنا راه عندي فيه يا اما نديرو توب باش حتى نشناش قبيله ولا نديرو اغوش ليفت ولا نديرو اون با باتم مي جينيرالمون حنا كنديرو الفوق. اوكي وي كاين لو ستيل كاين اوكي. دونك دابا هنا عاوتاني غادي نديرو جيستيون كليون وهنا نديرو جيستيون فاكتور. دابا شنو درنا باش نتفكروا؟ حليت فورمولير سميتو في منيو ام دي وعطيتو لا بروبريتي از ام دي كونتينر. ها هي فين هي از ام دي كونتينر عطيتها ترو صافي وجي غليسي ان كونترول منيو ستريب
هو كيف داير ليا لتحت بحال قبيله وعطيت جيستيون كليون جيستيون فاكتور عاوتاني فاش نكليك على جيستيون كليون غنديرو بحال توتالور مي افيك اون بوتيت ديفيرونس غادي ندير جيستيون كليون سي ايغال ا نيو جيستيون كليون غادي نقول ليه سي بوين ام دي بارنت غادي نقول ليه فين هو لو بارون ديالو هاد سي فين هو لو بارون ديالو شكون هو لو بارون ديالو قلنا فين غادي يتحل لي هاد الفورمولير الجديد فين خصو يتحل بلاصه ديك الموني نعم بلاصه ديك لا فورم اللي كرينا مرة هو المنيو ام دي وحنا في لا كلاس هي منيو ام دي دونك شنو خصني ندير this هي this هو لو منيو اون كور كنقول ليه سي بوين ام دي بارنت هو this صافي وغادي نقول ليه سي بوين شو je vais faire pareil avec gestion facture غادي ندير gestion facture f égale à new gestion facture نقول ليه f بوين ام دي بارنت فين هو لو بارون ديالو هو this شكون هو this راه هو منيو ام دي اي حيت انا فيه ونفسه هو الفورمولير اللي انا كنكودي فيه دابا غادي نمشي لا كلاس بروغرام وغادي نقول له لو منيو دو ديماراج لو فورمولير دو ديماراج شكون هو منيو ام دي اي ماشي داك الاول حيت الاول درنا اس دي اي باش نشوفوا الفرق ما بيناتهم فوالا دونك هنا هانتوما لاحظوا معايا شتي فين تحل ليا المنيو تحل ليا في هاد ليسباس اللي قلت لكم غري شفتوا وي جيستيون فاكتور هنا فاش كنجي لهنا كطلع ليا اون سول فونيتر هي لابليكاسيون هادي جو طرافاي سور اون سول ابليكاسيون اللي وسط منها بزاف ديال لي دوكيومون دونك شكون اللي احسن اس دي ولا الام دي شكون اللي احسن LTE MDI c'est plus professionnel c'est plus pratique donc MDI نكتبو شنو هي MDI غادي ندير هنا un petit commentaire MDI شنو هي multiple documents un interface voilà très bien alors دابا عاوتاني غادي نطلب منكم تلاحظوا معايا حاجه اخرى شوفوا مزيان دابا فاش غندير جيستيون كليون هو كيطلع لي هاد الفورمولا غندير جيستيون فاكتور دابا كنخدم على لي فاكتور انا بغيت نرجع لجيستيون دو كليون ديالي غنعاود نكليك على جيستيون دو كليون شنو دار بحال عاوتاني مرة أخرى حلا شنو زاد بقى كيعاود يزيد فيها داكشي كيطوبل بحال كيزيد داكشي اللي قبل عاوتاني نزيد لا لا شفتو دونك هنا دي مشكل دونك شنو خصني نمشي نقول ليه ماشي كل مره دابا حنا حيت كل مره كنكليكي واش كيمشي كيدير لي انستانس جديده كيمشي هو كيحل لي اون نوفيل انستانس الوغ انا شنو خصني نمشي نقول ليه خصني نقول ليه سير قلب شوف واش الفورمولير الا كان ديجا محلول افيشيه وإلا كان مسدود عادي كريي لي اون نوفيل انستانس دونك بور سو فير غنوريكم الكود اللي خصنا نديرو هي كاينين بليزيور فاسون دو فير واحد لا فاسون دونك غنشوفو لا بروميير فاسون الوغ غادي نجي وغادي نقول ليه فور اتش حيت شكون هو اللي فيه بزاف ديال لي تشايلد
واحد le menu ديالي عنده بزاف les enfants. نقول ليه pour chaque enfant il est de type form. نقول ليه pour chaque forme f in this.mdi children. هنا شنو كندير une boucle pour tous les formulaires enfants. شنو خصني نشوف واش داك الفورمولير enfant il est de type gestion client. نقول ليه if f.getType شنو كترجع لي le type point to string. Je vais faire une conversion point to string. Est-ce qu'elle est égale à gestion client? شنو هو le type ديال gestion client ولا le type complet. راه خصني نمشي نشوف من le namespace. غادي نكتب tp collection. منين جبت tp collection هي هادي شفتوها سميت البروجي namespace. ولا باش تشوفوها مزيان ها هي الفوق كتكون namespace عندي كتبان هاد لا كلاس راه سميتها tp collection point menu md. واخا دونك غادي ندير tp collection point gestion client. غنقول ليه الا كان لو تيب ديالها هو هذا شنو غادي دير ليها activate دابا الا ما لقاهاش عادي نو ديكري وحده جديده. باش نعرفوا انا واش لقى ولا ما لقاهاش عقلت واش كنا كنديروا في لا ريشيرش باش نعرف واش لقيت ولا ما لقيتش كنخدم بلو booléen c'est le flag. donc غنديكلاري ان flag false وإلا لقيت غادي نقول ليه flag égale true وندير لو بريك ما نديروش يبقى يقلب في لي فورم كاملين. وهنا غادي نقول ليه flag c'est-à-dire شنو هي flag يعني true. flag égale false معنيتو راني فاش دخل ما لقاش فاش هو دخل وسط هاد لي فورم كيقلب ما لقى حتى شي واحد ديال جيستيون كليون. الا ما لقاش شنو خصو يدير خصو يكري ليه واحد جديد. فوالا لون فا اكزيكوتي الكود ديالنا شنو غادي يعطينا. دونك نقول ليه جيستيون كليون وندير جيستيون فاكتور غنعاود مره ندير جيستيون كليون. دابا فاش درت جيستيون كليون شنو دار ليا طلع ليا هذاك اللي كنت فيه ما كرياش واحد جديد. ولكن فاش غندير جيستيون فاكتور غيعطيني جوج هما ولاو جوج جيستيون فاكتور 3 ديال لي فاكتور. فاش كليكي على كليون هاو كيخلي لي غير داك الاول. Vous avez remarqué? Donc si je ferme maintenant client غادي يكري لي واحد جديد ولكن فاش كري لي واحد جديد شنو طرا. Regardez ce qui se passe. La liste عمرات لينا بزاف. Donc le petit problème je vais vous laisser découvrir et chercher sa solution. Donc on va faire pareil facture. ما نخليوش facture كل مرة ندير facture يدير لي واحد جديد. هاد المرة غنوريكم طريقة أخرى ما فيهاش لا بوكل. Donc شنو la première solution. Donc on dit CTRL A CTRL K D. Alors غادي شنو la première solution pour éviter que donc on a créé une seule instance du formulaire. هذا هو الحل ديالو. غنعطيكم حل واحد اخر. حل اخر واش غادي نمشي ندير غنمشي لا كلاس بروغرام وغنكري واحد لا فاريابل جلوبال. شنو غادي نسميها public gestion facture f ونعطيها la valeur null. شنو هي gestion facture هو لو فورمولير ديالنا عطيتو la valeur null. اوكي alors انا فاش غادي نكليكي على facture قبل ما نكري une nouvelle facture غادي نقول ليه
if point شو سميتو سميتو اف سميه فاكتور فورم حسن if programme point facture forme égale anal شنو معنيتها إلا كان égale anal ce que ça veut dire يعني ما كايناش حتى واحد ما كاين حتى فورم غادي نجيو نقول ليه programme point facture forme égale new gestion facture غادي نكري واحد جديد غادي نقول ليه programme la variable crééتها في la classe programme global programme point facture forme point mdi parent égale à 10 ونقول ليه عاوتاني programme point facture forme point show شفتوا الفرق شنو درت دابا ما بقاتش نال حيت وليت عطيتها نيو جيستيون فاكتور دابا الا لقاها نال كيدير وحده جديده else الا ما لقاهاش نال واش غادي نقول ليه الا كانت ديفيرون دو نال غنقول ليه programme point facture forme point activate et on va دونك غادي نجي لهنا ها هي طلعت ها شكون اللي احسن الاولى ولا الثانيه الثانيه ساهله هي ولكن ردوا معايا البال دابا شنو باقي دابا انا غادي نسد شوف دابا غنسد هادي فاش غادي نعاود نجي لهنا ما غاديش تحل ليا اما الا سديت هادي ودرت هادي غادي تحل بقى غير هاد المشكل نحلو دونك شكون اللي يقدر يقول لي كيفاش نقدروا نحلوا هذا المشكل دابا فاش كنكليك على جيستيون فاكتور شنو خصها تكون كيفاش خصها ترجع كيفاش نسدها كيفاش خصها ترجع خص ترجع خاوي خصنا نديرو اكتيال رجعنا فهمتوا دابا في الاول هي كتكون نار فاش كنجي لهنا هو كي انستانسي الاولى كنمشي للكليون فاش كنجي لهنا كيلقى ديفيرون دو نار كاين فاش كنسد ما كترجعش نار دونك شنو خصني ندير وي كيلكان فولي بارلي وي وي شنو خصني ندير شنو بان لكم بحال خصنا نعاودو شنو نديرو اكتواليزي مدام واش اكتواليز واش فهمتوا يعني بحال دابا هي نورمال شنو فاش كنسدها كيبقى خصنا نعاود نعاود نخيها دونك فاش نسدها شنو خصني نرجعها لا فاريبل فاش خصها ترجع كيلكان اكري كيك شوز خصها ترجع خاوية عاوتاني ترجعها نال وفين نقدر نرجعها نال سي ليفينمون كلوزين دونك غادي نمشي ل جيستيون فاكتور وغنمشي لي زيفينمون كلوزين فين هي كلوزين هنا مكاينش كاين وقيلا فورم كلوزين وقيلا فورم كلوزين وي فورم كلوزين دونك غنقول لها فورم كلوزين غادي تجي ودير ليا بروغرام بوين فاكتور فورم ايكال انا فاش نسدها
هاد la variable باش ما ترجع لي انا. On va retester. Donc je vais créer هي مزيان. Je crée client. نعاود هذه هي مزيان. دابا غنسدها. وها هي تحلات. نسد هذه نعاود نحلها. C'est bon? Oui. Donc on a deux solutions. يا إما نخدم variable global. Donc هنا c'est toujours la même chose. On a évité plusieurs instances du même forme. Deuxième solution. Ça fait, vous avez fini? Voilà, donc vous préférez la première solution ou la deuxième? La deuxième, il y a que ça. Alors, c'est... Bon, vous avez fini. Okay. Ça fait c'était le bas. Ok, donc voilà, donc je finis comment faire le tri de la liste. Je finis le tri par un critère par défaut ou par un critère multiple. Donc là, on va faire une implémentation d'interface i-comparable. Le deuxième, on crée de nouvelles classes qui implémentent l'interface i-comparée. Donc on a la méthode sort, il me sans paramètres ou là avec paramètres. Je finis le menu. Comment créer un menu SDI, Single Document Interface, avec Excel. Je finis un document MDI, Multiple Document Interface. Donc, l'MDI, can dire is MDI container qui a la valeur true. Ou lorsque هذا هو الكود مينيموم اللي خصكم تعقلوا عليه هو هاد 3 سطور ولا عقلوا على هادي فوالا. وفاش كنبغي نكري ان نوفو فورمولير ما ننساش ندوز ليه فين هو الام دي بارنت ديالو. وهذه c'est une amélioration pour éviter de créer plusieurs instances du même formulaire. شفنا deux solutions. يا اما كندير اون بوكل على لي ام دي تشيلدرن ديال الفورم وكنتيستي لو تيب ديالهم، ولا خدمنا بلا فاريابل جلوبال. وإلا خدمنا بالفاريابل جلوبال كنتيستيها واش نال. الا كانت نال كندير اون نوفيل انستانس، ما كانتش نال كندير لها اكتيفيت. وما نساوش نرجعوها نال فين l'événement closing. La deuxième solution, je dois intervenir au niveau de la forme باش نرجع la variable globale ديالي نرجعها null. Est-ce que c'est compris? C'est clair? Donc nous avons trois choses, Voilà. Est-ce que vous avez des questions? واش كتبعوا شويه كتفهموا شويه ولا والو؟ هاد